السلام عليكم، انا كبيرة من مراكش، من الشويطر، وساكنه في اكادير في الدشيره بالضبط فين ساكنه. الخدمة ديالي شنو تندير؟ انا تنبيع البنان، ولكن في الاول ما كنتش نبيع البنان، كنت خدامه في السوق تنغسل الماء لواحد السيد. من بعد درت واحد المحل ديال الخبز ما تيسرتليش فيه، درت شوية القزبر ومعدنوس ونلعب داكشي. بغيت نطور، شفت واحد الدري دار هادشي ديال البنان، سولته عطاني معلومه، جبت واحد القدر صغير بديت به وانا غادا الحمد لله. البنان واحد السيد شفتو دار البنان، قلت نطور في داك القزبر معدنوس، نطور شوية نزيد فيها هذا، درت شوية ديال البنان. كنت خدامه مزيان في الوقيته ديال كورونا، خرجت كورونا شوية جات الازمه، ما جاتش في كورونا، جات مورا كورونا صافي وبقيت مقاتله والحمد لله، اللهم لك الحمد. ما بغيتش نهضر على الصعوبات، ما بغيتش نعطي للناس شي فكرة سلبية ايجابية، الحمد لله. صبرت وطحت ونضت والحمد لله. وهذا الشيء تيبغي الصبر، البيع والشراء تيبغي الصبر، الصبر الصبر نيت، حيت واحد النهار تيخلي ليك شوية ما نكروش الخير ديالو، واحد النهار تيدي ليك، انت خصك انت تكمل من عندك، واحد النهار تجيب الحساب هو هذاك، فهمتي؟ ولكن اللهم لك الحمد، الخايبة هي اللي ما كايناش، اما الحمد لله كاين وتتقاتل عليه ماشي مشكل الحمد لله. انا الحمد لله، شوف والله العظيم ماشي زعما تنكذب ولا تنزوق الهضرة هادي، والله ما لقيتش شي صعوبات، عادي. واحد الوقيته كان حبسوني في السوق ديال انزكان في الوقيته ديال كورونا، وهذيك اللي كانت جاتني صعيبة شوية، ودخلت عند القايد قلت له انا راه مراة، يعني ما عنديش من نصرف على راسي الا ما خدمتش. ما حطمتنيش واخا جات هاد سميتو، بكيت شوية. الحمد لله. الصعوبات اللي تلقى انا عندي تقل اللي تنجيب الكروسه من انزكان حتى لهنا للدشيره، الناس ديال اكادير عارفين هذه، تنديها وتنعاود نجيبها، لان triporteur بزاف عليا باش نمشي حتى سميتو 40 درهم في النهار ولا نهار ونهار اللي صعيبة شي شوية. وهادشي ما تنخليش انا باش يعصبني الحمد لله. انا عندي واحد الطموح، بغيت نوصل، بغيت نطور مشروعي، بغيت نوصل بزاف ديال الحوايج. نهار اللي تيطلع لي الدم تنشد repos ديالي، تنمشي حدا البحر، تنتقهوى تما وتنطلع بحالاتي، وانا حره ديال راسي. خدمت بحال نهار تكون لعبه الرجاء رجاويه تنمشي للقهوة نتفرج حتى العشية وحتى نخدم. المهم انا معمره الوقت ديالي بحويجات زوينين، ماشي نقول لا الخدمة الخدمه. النهار ديالي تنعطي شوية الوقت ثاني لراسي، يعني تنسافر لمراكش عند مالين الدار الحمد لله، اللهم لك الحمد. ماشي فاقصه راسي لا الخدمة خصني هذه، لا، يتلقى الواحد في يد الله، راه اللي بغى ربي غادي تكون. الطموح ديالي هي تكون عندي واحد الطوموبيل كبيرة وندير فيها سلعتي ونمشي للسواق، ما نخلي حتى شي سوق، هذا الطموح ديالي. انا بغيت نشكر المغاربة كاملين والناس اللي على برا اللي تيكتبوا لي تعليقات زوينين، وشكرا بزاف. انا ما تنجاوبش حيت ما قاريش، وواحد الطليبه اللي غنطلبها من المغاربة ان شاء الله يدعموا لي غير القناة ديالي فيها كبيرة مولات البنان، وهذه هي حاجة اللي طلب. انا الخدمة انا قاده نخدم بدراعي الحمد لله، بغيت واحد الحاجة يدعموا لي القناة ديالي، وشكرا بزاف. وشكرا للناس ديال اكادير وديال الدشيره بالضبط على الدعم ديالهم والتشجيعات ديالهم، وشكرا بزاف بزاف بزاف.